هذا هو دوار مطازة، اقليم تازة، النواحي ديال بني فراسن. ها هو دوار مطازة، هذه مطازة السفلية ومطازة الفوقية راه الفوق الخوت راه دارقة بهذا الجبل. هذه هي المدرسة ديال مطازة، هنا فين كيتلاقاو مطازة الفوقية ومطازة التحتية، هنا كيقراو كما راكم تشوفوا. ها هي الاجواء، الله يبارك، اجواء رائعة ما شاء الله. من بعد هاد الامطار اللي طاحت هاد الايامات الخوت البارح وهاد الليلة راه مريضه الخوت، الشتا بغيت تطيح يومين وهي كطيح، والحمد لله روات الدعوة زينة ما شاء الله، والزيتون زيان والناس غادي تحرط كما راكم تشوفوا، الناس كتحرط. الحمد لله على هاد الخيرات اللي عطانا الله سبحانه وتعالى، اللهم لك الحمد. ها هو السبت بني فراسن، ها هو الناس اللي كيسولوا على المنطقة، هذا هو السبت بني فراسن راه خاوي. ها هو السبت بني فراسن، اقليم تازة، والجو راه مازال مغيم الخوت، راه مازال الغيام، مازال داخل الشتاء، والله يعطيها لنا قد النفع. هذا مكان انا راني في الجبل وراني كنطلع على الدوار من الفوق. ها هي دارنا فين راها، هي دارنا، وها هو الدوار، هنا فين تربينا وهنا فين عشنا وهنا فين دوزنا الصغر، والحمد لله. راه كاين الناس اللي رحلوا كما راكم تشوفوا، كاينين الديور اللي خاليين، الناس اللي رحلوا ومشاو، وكاينين الناس اللي مازالين شادين في البلاد. تحياتي للجميع. هذا مكان الصراحة ما كاينش على ما خير من العروبية والله. كاينين الناس اللي مشاو من العروبية الخوت ولاو يسكنوا هنا بزاف منهم، كاينين اللي كيبني بالحديد بحال هاد الناس هادو كما راكم تشوفوا، هو كيبان ليا جور حمر. كاينين الناس عاد كيبنيو بالحديد، وكاينين الناس اللي مشاو للمدينة ولاو هنا العروبية ولاو يسكنوا هنا. ما غاديش يلقاو خير من العروبية، حيت العروبية فيها الراحة النفسية، والحمد لله الخيرات تبارك الله. والزيتون هذا العام موجود تبارك الله، جا الخير، والارض تبارك الله راويه، والناس غادي تحرط والدعوة زاهيه الحمد لله. انا راني في الجبل، ها انتم الجبل شوف تبارك الله، الجبل هذا جبل التول، هذا هو جبل التول اللي ما كيعرفش المنطقة. وهذا دوار مطازه، ها هي ولاد عامر لهيه، هذا دوار سيدي عبد الله الغازي، ولاد عامر اتجاه ديال تاونات. ها هو الجبل ديال بوعادل راه مدرقو الضباب كما راكم تشوفوا. الدعوة راه زاهيه الخوت الحمد لله. كانت الشتا ودابا بانت شوية الشميشه، واحد الجو اللي هو رائع ما شاء الله، والحمد لله على هاد الخيرات اللي عطانا الله سبحانه وتعالى، اللهم لك الحمد. هذه هي الاجواء الخوت، شوف شوف ما شاء الله، الراحة النفسية، الراحة النفسية. وتحياتي للجميع الاخوان اللي ما دايرش like يديرنا واحد like، واللي ما مشتركش في القناة يديرنا واحد الاشتراك باش يبقى يوصلكم ديما الجديد ديالنا ان شاء الله. وتحياتي للجميع، ونتلاقاو في شي فيديو اخر ان شاء الله. الله يعاونكم وتهلاو ليا في راسكم، وتحياتي.